تبيع كلمة يا علي وما تبيع. بالمزاد اليوم كل شيء انشرى. بكم اقول؟ الباب مفتوح بألوف، 1000، 10,000، سعرك قدره. ها بعت 1,000,000 لو رايد ازيد، ها بعت 1,000,000 لو رايد ازيد. عمي احكي والتريده سعره. ليش ساكت؟ قل لي هالمبلغ قليل. ليش ساكت؟ قل لي هالمبلغ قليل. سوم حبك والتريده قرره. ها تفكر، اظن حبك مشتهات، فكر احسب بالقلم والمسطره. عفوا ايش تحكي يا مولانا؟ ايش تقول؟ عفوا ايش تحكي يا مولانا؟ ايش تقول؟ ليش تهمسني بجوابك؟ اظهره. ليش تهمسني بجوابك؟ اظهره. ما تبيع بشفتك، شفت الكلام، لو بعد خسران دنيا وآخرة. صيح طارش كل اذن عندي امير، والله ما بي عن محبة حيدره، والله والعباس لو حب عذاب يا حلو نار علي وما غيره. لو رحت للنار وباسمه اصيح، اش ما اقرب منها ترجع لي ورا. هذا ما تبيع بشفتك، شفت الكلام، لو بعد خسران دنيا وآخرة. صيح طارش كل اذن عندي امير، والله ما بي عن محبة حيدره، والله والعباس لو حب عذاب يا حلو نار علي وما غيره. لو رحت للنار وباسمه اصيح، اش ما اقرب منها ترجع لورا. اصلا الجنة على شفتي يعني تصير من اهيم بحب علي وبس اذكره. اصلا الجنة على شفتي يعني تصير من اهيم بحب علي وبس اذكره. ادري الجنة يدخلوها بلاش، ادري الجنة يدخلوها بلاش، ادري مو تدفع وتقطع تذكره، تاخذ ارقام وتدور لك وسيط، لو تظل واقف متاني بالسره. تاخذ ارقام وتدور لك وسيط، لو تظل واقف متاني بالسره. العلي ما ينفع توسط انبياء، العلي ما ينفع توسط انبياء. قل له خادم للعقيله الطاهرة، قل له خادم للعقيلة الطاهرة. ولو قلت زينب أبو فاضل يجيك، ولو قلت زينب أبو فاضل يجيك، ها نعم ناديت سبع القنطرة. ولو قلت زينب أبو فاضل يجيك، ها نعم ناديت سبع القنطرة. وبحمى العباس يا نار التجيك، أبو راس الحار نار موجرة. ولو حضر عباس عاين من بعيد، ولو حضر عباس عاين من بعيد، تشوف كن خيال بس ما تنظره. هاي هي الزهرة وتنادي عليك، اللي يحضر العباس انا اللي احضره. ما الومك ليش مو راضي تبيع، اللي عنده هيك كنوز لابد اعذره، اللي عنده هيك كنوز لابد اعذره. صلى على محمد وآل محمد.